Télé Achat تقدم لك من ماركة تونسية Élégance Bio pack soin cheveux متكون من baume cheveux و huile croissance capillaire. ال baume متكون essentiellement من زبدة الكاكاو اللي تعتبر علاج فعال للشعر التالف والجاف من الجذور إلى الأطراف، ونلقاو في ال baume زادة جملة من أهم وأنفع الزيوت اللي تستحقها الشعرة لإعادة بناء أطرافها وإصلاح التقصفات اللي فيها. أما ال huile croissance capillaire هو سيروم غني برشا يعتبر مكمل أساسي لل baume، وهكا الشعرة باش تتمتع بعلاج مكثف من الزيوت النباتية والأساسية الضرورية لتغذية les racines، فروة الراس والأطراف. Pack soin cheveux Élégance Bio traitement فعال برشا لعلاج مشاكل الشعر بجميع أنواعها، من القشرة، الشعر الخفيف، الشعر الجاف، الشعر المزيت، الباهت والمتساقط وغيره. وباش تكون satisfait أكثر عندك الإمكانية باش تختار ال baume بالبابونج للشعر الفاتح باش تحافظ على اللقة واللمعان، كما تنجم تختار ال baume اللي فيه ال romarin واللي يخلي شعرك يحافظ على ال nuance الغامقة إذا أنت brune. Pack soin cheveux de la marque tunisienne Élégance Bio pour garantir l'élégance de vos cheveux.